بسم الله الرحمن الرحيم من بنغلاديش إلى حكام العرب إن كنتم تخافون آباءكم في أمريكا وإسرائيل افتحوا لنا الحدود وانظروا قتالنا لتحرير فلسطين يا كلاب الغرب إن كنتم تريدون رضاهم فاعلموا أنهم لن يرضوا منكم أبدا من بنغلاديش إلى أهل غزة ورجال المقاومة الباصلة أنتم في قلوبنا ثابتون صامدون وإننا المسلمون في بنغلاديش نتألم لألمكم ونحزن لحزنكم وقريبا بإذن الله تعالى سنحرر الأقصى وأرضه يا أحرار الأمة ويا أمة محمد إلى متى ستظلون صامتين على هذا الظلم وإلى متى تشاهدون أطفال غزة المقطوعة الرأس ارفعوا أصواتكم وأسلحتكم والله لا حل لهذه القضية إلا بما حل به النبي صلى الله عليه وسلم وإنه لجهاد نصر أو استشهاد. السلام عليكم ورحمة الله.